خلاص مساء الخير اش راك بخير لاباس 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 بخير صافا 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 C'est dans l'association parce qu'on est chier. On est Ça fait comme des Ça va, je suis comme un Mokrani. Je suis là. والله غير غير تصدق هذيك اللي كنت قبل نخدم له طور وتجي ماشي لاباس نعلم ليهم بعد سلام عليكم نعلم ليه ان شاء الله انا كنعاود نشوف الجوله كاين والله ماذا بيا كاين الكاميرا نخدم ان شاء الله Gracias.